خاطر الخواطر والخنونة تتقاطر. من عند صمويل ديري j'aime و commentaire ومنا تبدا l'histoire. موضوع تاعنا اليوم سبينال سبينال. OK شنغن ونعود. السلام عليكم، كي راكم؟ ça va لاباس؟ الحمد لله غاية بالصحة، la santé، la mentalité، les idées ديالي. المهم ما نطولش عليكم، ندخلوا direct في حيط، ندخلوا direct في الموضوع. حبست خطفت لي الانظار، دروك راهم يشوفوا غير فيك، انا ما قاعد نشوف فيك. لا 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 نهودك. كي راكم؟ ça va لاباس؟ والله غاية توحشتكم، انتم توحشتوني انتم. شنو عندك؟ spinner، اكتشفت حاجة غريبة. spinner عنده ثلاثة دويرات، يعني ثلاث نقاط. كون نربطوا النقطة الأولى مع الزوجة مع الثالثة، يعني ما ديرش عليا ما ديرش عليا، بصح ما تحصيش. واحد ياخذ حذره. spinner وكما سميته انا شكيلر، يعني بالنسبة لي هذا شكله شكيلر. كاين اللي الناس تنفعهم، بصح انا ما باليش حاجة كبيرة. spinner bon كاين les spinners انواع، bon كيما هذا مخدوم بالبلاستيك، وكاين les spinners مخدومين بالحديد كيما هكا، وكاين اللي طوروا spinner وخدموه بالزئبق. اللي ما يعرفش الزئبق هوله. ومن كثر اللي دار ضجه هذا spinner، ولات الناس تتخاطر على حياتها باش تدير buzz بال spinner. spinner دايرينها لعبه، دايرينها لملء اوقات الفراغ، وانا ما ننصحكمش تملؤوا اوقات الفراغ بال spinner. ملؤوا اوقات الفراغ بالتسبيح، بقراءة القرآن، بأشياء تفيدكم في الآخرة. أنا ما قلتش ما تلعبوش كاع به، لكن ما تضلوش كاع نهار فط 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 فط، شوية قلبي شوية ربي راك شايف. إذا قعدت تلعب ب spinner toujours غادي تولي فيك عادة. عليكو déjà أنا نحكي معاكم نتوما تشوفوا في spinner. ها خطونا، اللاعب عنده أوقاته، وال sport عنده أوقاته، والدين عنده أوقاته، والوقت كالسيف إن لم تقطعه قاطعك. حان وقت أخطر spinner في العالم. وكاين خو اخطر spinner في العالم، وهو spinner المنوم المغناطيسي. كي ندوروه كي من هاك ما يصرا والو، تحسبوه كاع ما راش يدور، لكن كي نقلبوه يبدا التنويم المغناطيسي. وجدوا رواحكم، 3 بداو ترقدوا، 2 بداو تنعسوا، 1 بداو تناموا. نني نني يا بشا خلي خوك يتعشى، نني نني يا بشا خلي خوك يتعشى. بزاف ناس راسلوني على hand spinner، اللي دا قررت ندير مسابقة، واللي يربح في المسابقة يدي hand spinner، plus اللي يربح نجو حتى لداره نمدو له hand spinner ونديرو معاه vlog، يعني يربح hand spinner ويربح تحويسة معانا ضحك لعب. قررت شو ندير كود بدل قشوش X دويرة carreau طلع. مع The Spinner. كاين تاع شيرات وكاين تاع شاشرة. راني داير المسابقة في الفيسبوك تاعي، راني مخلي لكم ال lien تاع الفيسبوك تاعي تحت الفيديو ولا في premier commentaire. دخلوا ajouter ولا abonner، والمسابقة راهي في أول statut. شاركوا وإن شاء الله تربحوا، والرابح نوصلوا له spinner حتى لدارهم، و en plus نديروا معاه vlog، يعني تحويسه ضحك لعب. ما تنسوش abonner في الفيسبوك عندي، راني مخليه لكم تحت الفيديو. ما بقى لي نقول لكم سلام، يا نحبكم يا جدكم. ينجموا يشاركوا شيرات وشاشرة. شروط المسابقة: تدخل في ال lien اللي راني حاطه لك تحت الفيديو، يخرج لك الفيسبوك تاعي. اول حاجة ديرها abonner، دير voir en premier باش يدخل لك كاع جديد تاعي. راني حاط لكم المسابقة هايلة. دير j'aime وحط commentaire، كتب تم DZ صامويز. دير كي من هاك دروك على POC، c'est bon راك رسلت لي POC. تاني حاجة ديرها، دخل photo de profil تاعي، دير j'aime ودير زوج تاع les commentaires. زيد دخل photo de couverture، دير j'aime وحط تاني deux commentaires. الشرط الثالث هي دير les pubs d'ajout و identifie les amis تاعك، وصلها حتى ل 500. دير كل يوم حتى توصلها 500 amis identification. اللي ما يعرفش يدير pub d'ajout يجي هنايا ي copier lien تاع الفيسبوك تاعي، copier، يدخل الفيسبوك تاعه ويحط هنايا في statut، يدير coller، يجي هنايا اول قبل H يدير entrée، entrée باش هنا تكتب ajouter mon podcasteur، ولا نتوما دبر راسكم. هنايا هذه المرحلة حرزو تنسوها وهي الصح، هذه ديروا هنا ajouter، هنا identifier، identifier هنايا ديروا les amis تاعكم. par exemple كي ديروا identifier دركو identifier، تزيدوا هكا identifier les amis، يخرجوا لكم les amis. غير ديروا A B C D هكا يخرجوا لكم les amis اللي يبدو بهذاك الحرف. زعما اليوم وصلوا هاد 99 identifications، وغدوه 99، مغد 99، حتى توصلوها ل 500 amis. دركو هنا publier، كي ديروا هنا publier راكم درتو كاع الشروط. après 2 semaines، 2 سيمانات، القرعة هي تخير الفائز، ماشي انا اللي نخير الفائز. واللي يربح ولا اللي تربح، الفائزين غادي نديروا لهم vlog.